السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، سعد الله مساءكم متابعينا في كل مكان أينما كنتم أينما تواجدتم. نديرو بكم جولة في المحل، نوريكم واش راه كاين السلعة، واش راه كاين جديد، واش راهم كاين les modèles، موديلات ثلاث قطع، موديلات بال cagoule، جلباب ال simple، l'essentiel تنوع كبير في الموديلات، كل موديل فيه les couleurs، تنوع كبير. المحل هذا راه فيه فايته 70 موديل، وكل موديل فيه les couleurs، كل موديل فيه les couleurs تاعو. يا بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى بيت آله الطاهرين وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. Bon، محبي الحجاب الشرعي بالإزار، راه كاين موديل، هذا موديل إيلين البوردو، هذا قماش froissé وهذا قماش برادا، كل واحد وش يحب، كاين اللي يحب قماش froissé، كاين اللي يحب قماش برادا. طاقم الصلاة oui عندي طاقم الصلاة، كاين هذا الموديل تاع العرايس، كاين اللي راهم يدو فيهم يعني normal يصلوا بهم، كاين هذا الموديل، وكاين هذا الموديل بالروبا، الروبا والشال، الروبا والشال، كاين هذا deux modèles فيهم les couleurs، وكاين تاع بنات صغار، طاقم الصلاة تاع بنات صغار، كاين تاع الكبار، كاين هذا بلا jupe وكاين بالروبا مع ال jupe. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. المحل هذا راه متواجد بعين بسام بجوار مسجد طارق بن زياد الزمالة، وعندنا توصيل لجميع الولايات، جميع الدوائر، جميع البلديات، وين تكونوا نوصلوا لكم. الدفع عند الاستلام، اي وحده يعجبها موديل دير عليه capture، والدفع راح يكون عند الاستلام. مرحبا بالجميع، البضاعة راهي متوفرة، البضاعة راهي كاينه، الله يبارك. مرحبا. كاين اللي يحب تاع طبقه، كاين تاع طبقه، ممكن نوريه لكم les modèles، كاين اللي كامل اللي راه معدنا. اللي يحب تاع طبقه، اللي يحب تاع زوج، اللي يحب تاع ثلاثة، كل واحد واش يحب، كل واحد واش يحب. كاين تاع طبقه، كاين تاع زوج، كاين تاع ثلاثة. إسدال وحده عندنا هذا تاع ثلاث طبقات، وكاين تاع طبقه، دوك نوريكم إسدال وحده اللي كاين. كاين هذا تاع طبقة واحدة ب150,000، 150، هذا 150، وكاين تاع ثلاثة 250. ما شاء الله على السلعة، الله يبارك على السلعة. شحال الحجاب الشرعي؟ الحجاب الشرعي 200,000، عندنا تاع 200,000، عندنا تاع 200,000 فيه 14 couleurs كيما هذا 200,000، موديل هاجر ب200,000 فيه 14 couleurs، 200,000 رسومة في متناول الجميع، prix في متناول الجميع. les couleurs راهم كاين الله يبارك، les couleurs راه فيه الله يبارك فيه، هذا ال gris، bleu nuit، ال rose، crevette، ال vert، l'essentiel فيه 14 couleurs، هذا فيه 14 couleurs. وعندنا تاع 250، دوك نوريه لكم ثاني، كملوها مع هذو، نكملوا مع الإسدال هذا. ما شاء الله، بارطاجونا ال live هذا فضلا وليس امر، بارك الله فيكم. ما شاء الله على السلعة، الله يبارك على السلعة، السلعة قادرة عند وزير الجلباب، السلعة قادرة. كاين اللي يحب الطويل راه كاين الطويل، وكاين اللي يحب كيما نقولوا هكذا متحوف، ما شاء الله ما هو طويل. شوفوا الله يبارك السلعة، ما شاء الله على السلعة، الله يبارك على السلعة. هذا قماش نوعية رفيعة جدا. كاين كيما هذا تاع طبقه واحدة قماش froissé، كاين كيما البوردو هذا قماش froissé، كاين ال vert هذا قماش برادا. الاسدال هذا الفوقاني جاي القماش تاعو la crêpe، وهذا جاي بلازما، يعني حاجة top، حاجة رائعة جدا. طاقم الصالات شحال يدير؟ 220، 220. هذوك les modèles اللي وريتهم لك في زوج فيهم 220، 220، 220. كيما قلنا لكم الله يبارك ما شاء الله، هاي السلعة هاي qualité. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام، ما كاينش؟ راحت. السلعة قادرة عند وزير الجبال. bon بالنسبة هذو الإسدال مع الحجاب، دوك نروحوكم نوريكم شوية السلعة واش راه كاين واش ما كانش. السلعة راهي متوفرة، السلعة راهي كاينة، السلعة راهي ما تخلصش عند الوزير. اللي يحب تاع ال cagoule كاين، اللي يحب ال simple كاين، اللي يحب قماش froissé كاين، اللي يحب l'essentiel السلعة راهي متوفرة. مرحبا بكم، مرحبا بكم. السومه راه في متناول الجميع، ال prix راهو في متناول الجميع. بالنسبة للموديل تاع ال cagoule، بالنسبة للموديل هذا موديل اسمه هذا موديل فرح، هذا ثاني الله يبارك ما شاء الله عليه بال cagoule. l'essentiel موديل حسناء، هاي كاينه السلعة الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك. بارطاجونا ال live هذا الله يعيشكم، بارك الله فيكم. اللي يحب تاع ال cagoule واللي يحب تاع الشال، كل واحد واش يحب. مثلا اللي يحب تاع ال cagoule هذا، اللي يحب تاع الشال، كل واحد واش يحب. كاين اللي يحب العادي، العادي هذا كيما نقولوا تاع، كاين اللي يحب هكذا cagoule، كاين اللي يحب الشال، كاين اللي يحب العادي. l'essentiel الجلباب حنا راه عندنا متنوع وكل يوم جديد، متنوع وكل يوم الجديد. هذا كاين قماش براده كيما هذا ال marron قماش froissé راه فيه الله يبارك les couleurs، الله يبارك فيه هنايا هذو وهذا، راه فيه حوالي 30 لون. وكاين في القماش براده، براده هاوليك براده ثاني عندنا حوالي كيما الموف هذا راه قماش براده، راه عندنا les couleurs ثاني الله يبارك فيه. l'essentiel السلعة راهي متوفرة عند الوزير. لهنا راه هكذا les couleurs كاين هنا وكاين هنا، البضاعة راهي متوفرة. مرحبا بالجميع. كما قلنا لكم كاين اللي يحب ال cagoule كيما هذا اللي حطيناه البارح، هذا ما شاء الله عليه موديل اسيل المغربي مشى لنا الله يبارك اليوم، الله يبارك على السلعة ما شاء الله. l'essentiel حنا نسيو نلبو الرغبات تاعكم كامل، كل واحد واش يحب يلبس، كل واحد واش يحب يلبس. حنا رانا شيء نسيو كيفاش نلبوكم كامل الرغبات تاعكم. من ناحية تنوع الموديلات ومن ناحية bon كيما موديل حسناء هذا راه عندنا 3 موديل، عندنا هذا وعندنا هذا وعندنا في ال simple موديل حسناء بكرة عندنا 3 موديل. هامليك كاين في ال deux couleurs وكاين في ال simple وكاين في ال moucheté. هذا بالنسبة لموديل حسناء. كل واحد وش يحب يلبس، كل واحد وش يحب يلبس. اللي يحب يلبس ال simple مرحبا، اللي يحب يلبس ال moucheté مرحبا. حنا فينا عفسه مليحة، الموديلات متنوعة، la finition كيما راكم تشوفوا، يعني نقدموا لكم الكاميرا la finition حنايا نوروها، ما كاش حاجة نخبوها على المشتري. واش demander نبعث لك، شوفوا نوريكم حتى من داخل، شوفوا الله يبارك la finition، نوريكم من داخل، حنا نوريكم la finition من داخل ماشي من برا. هاي ليك finition ما كان له تشوف الشال عريض، يعني ما كان له نزوخوكم بالسلعه بزاف. اللي يحب يجرب سلعتنا. déjà الناس بزاف راهم يجرب خطره خلاص. وين راه الجلباب اللي قلت نخيطوه؟ اما موديل برك فهمينا برك واش من موديل، قولي لنا واش من موديل. حنا رانا كل يوم نخرجوا موديل جديد، قولي لنا برك على الموديل، فكرينا برك الموديل، ولا بعثينا la photo في الماسنجر. هاي السلعة. بالنسبة للموديلات ثلاث قطع راهم très demandés. علاه رانا نكثروا منهم؟ راهم demandés بزاف، puisque علاش بزاف اللي كانوا يلبسوا الحجاب ودوروها كيما نقولوا هذو الموديلات ثلاث قطع، وكاين اللي كانوا يديروا الجلباب نتاع اللي وريتولي. والله ما شفيا يا اختي، والله ما نشفاش انا ما نشفاش، surtout مع la pression هذه تاع النهارات هذو، والله ما نشفى. la pression تاع الدفع عند الاستلام، والله غير ربي معانا برك، ربي معانا. يعني la pression la pression la pression قادرة، رانا تحت الضغط، ساعفونا ان شاء الله، وان شاء الله باذن الله نلبوكم كامل الرغبات تاعكم، ساعفونا برك. بالنسبة اللي يحبوا التبياش ويحبوا الأناقة، كاين هذا الموديل رائع جدا. هذا حجاب شرعي مع الشال تاعو assorti، يعني كيما الشال كيما الحجاب، يتلبس assorti. يعني كي تشريه زيدي له غير الصباط وال sac، زيدي له الصباط وال sac. السعر تاعو راه في متناول الجميع، راه 350 برك. هذا 350، 350، 350، 350. نزيدو نروحو موديل احلام. عندنا موديل احلام وعندنا تقوى في ال simple وال moucheté. Bon هذا موديل احلام وهذا تقوى في ال simple في ال moucheté وفي ال moucheté وفي ال simple. موديل احلام هذا 380، السعر تاعو 380، مخدوم خير من تقوى، mais تقوى ثاني مليح، الشال تاعو عريض، l'essentiel فيه صوالح خير من هذا، هما كامل شابين، mais هذا زايد عليهم شوية. قطعه واحدة من فضلك، دوك نلحقوا ليه، دوك نلحقوا ليه قطعه واحدة بالعقل، سعفونا ان شاء الله ونوريكم كامل السلعة اللي راهي كاينه، نوريكم كامل السلعة هذو راهم. وكاين هكذا في ال simple، هذا راه عندنا في ال simple، راه عندنا في ال simple لون موحد، راه كاين في ال simple ورانا نخدمو فيه في ال simple، يعني لون موحد. ان شاء الله في هذو النهارات نحط لكم la vidéo تاعو، ساعفونا برك نهارات هكذا ونبداو ان شاء الله. L'essentiel كيما قلنا لكم حنايا الهدف تاعنا تعميم لباس الستر في كل مكان، وحنا ان شاء الله نسيو كيفاش نحبوا لكم هذا اللباس طريقه ذكية. كل يوم ان شاء الله باذن الله نعطيكم les modèles، كل يوم مع les modèles. كاين بزاف يعني بنات حاب يديروا حبوا يلبسوا اللباس الشرعي هذا، mais متردين، mais كي ان شاء الله كي نكثروا عليهم les modèles و les couleurs وكل يوم موديل وكل يوم، يعرفوا باللي اللباس هذا راه متوفر، ويعرفوا باللي اللباس هذا راه كيما نقولوا يصيبوه، ماشي تشري حاجة كيما نقولوا من بعد تبقى تحوس على الموديل اللي تحب. راه كل واحدة واش تحب تلبس، كيما نقولوا كاينه اللي تحب تلبس هكذا موديلات يكونوا راكم تعرفوا يعني متحوفين. L'essentiel كل واحد واش يحب يلبس. هادو تاع ثلاث قطع راهم متوفرين. هذا الله يبارك موديل ابرار مشانا هاي، فيه كرافاتات côté، فيه les couleurs الله يبارك. السعر تاعو راه غير 300,000، كيما هذا كيما هذا وكيما هادو الزوج هادو اللي هنا 300,000. السعر تاعو راه في متناول الجميع، السعر في متناول الجميع. كاين موديل مروه، هذا موديل مروه ثاني ما شاء الله عليه، يجي مplissé، نسقموه برك باش نسقموه. هاوليك يجي مplissé الله يبارك عليه ما شاء الله. La cape تاعو تجي عريضة، la cape تاعو تجي القماش la crêpe خفيفة، والحجاب يجي براده. نوعية رفيعة جدا، الله يبارك، ما شاء الله، حاجة متحوفه، حاجة simple، la classe، يعني ما شاء الله. هذه وين حبسنا؟ وين حبسنا؟ l'essentiel موديلات ثلاث قطع راهم متوفرين، l'essentiel تاع ال cagoule راهم متوفرين. كاين موديل فرح هذا ثاني بال cagoule راه متوفر، راهو متوفر. اللي يحبوا يلبسوا الموديلات بال cagoule، حاجة simple، حاجة رائعة جدا. فيه les couleurs، ال gris هذاك لا واش بقى فيه les couleurs، ال gris لا لا droite. هذا حنين هكذا اسمه حنين. حنين حنين حنين، واش راه باقي فيه les couleurs؟ Bon كاين ال vert، كاين ال vert وكاين ال rose، كاين gris souris، bleu nuit، grenat، bleu roi، vert militaire. راه فيه واحد زوج، فيه 8 les couleurs، 9 بقاولنا فيه 9 الوان، 9 الوان. موديل حنين في الشباب، مبليسي، يجي مبليسي لهنايا، هاوليك essentiel رائع تاع الطبقات. هذا راه فيه تاع الجيب وفيه بالحجاب، فيه بالجيب وفيه بالحجاب. بشحال توصيل للولايات؟ تذكري اسم الولاية، راه كل واحد كل ولاية ال prix تاعها على حساب. لباس تاع البحر هذا هو، هذا اللباس تاع البحر راه مخدوم بال cagoule ومخدوم كلش. ورقله 60000، 60000، 60000. البيرو تاع شركة التوصيل راهو جاي فيه ورقله la ville، وفي حسي مسعود، وفي يا ربي وين l'essentiel. كاين ثلاث بيروات في ولاية ورقله، ثلاث بيروات في ولاية ورقله، حسي مسعود، ورقله la ville، البلاصة الاخرى والله نسيتها. الدفع راح يكون عند الاستلام، رانا ان شاء الله باذن الله رانا نخدموا الدفع عند الاستلام، الدفع عند الاستلام. الزبائن اللي يحبوا الموديلات ثلاث قطع في ال simple راهم متوفرين. عندنا موديل اريج، عندنا موديل حسناء، عندنا موديل ليليان. l'essentiel راه كاينه السلعة متوفرة متوفرة. وكاين موديل احلام هذا وقيله بقى لنا في ال vert برك، لون موحد، بقى لنا في ال vert. وكاين هذا اللون، هذا ثاني الموديل لون موحد هكذا، موديل احلام لون موحد في اللون هذا. بس نشوفو اي والله موديلات هذو بالنسبة لثلاث قطع في ال simple، ثلاث قطع في ال simple. يبارك فيك، بارك الله فيك اختي، شكرا جزيلا. l'essentiel حنايا هادو تاع الدفع عند الاستلام رانا باش نسهلوا عليكم المهمة ونسهلوا عليكم الاختيار ونسهلوا عليكم طريقه الدفع باش كامل تستفادوا من المنتوجات تاعنا. بزاف زبائن اللي استحسنوا المبادرة، وان شاء الله باذن الله رانا نسيو نسهلوا عليكم قد ما نقدروا. بشحال هادو ال rose وال gris؟ 380، هادو 380، 380. الاخت اللي سقساتنا على قطعه واحدة راه كاين هذا. الاخت اللي سقسيتينا على قطعه واحده، كاين هذا الموديل، هذا راه يدير 300 mille. هذا موديل قطعه واحدة راه يدير 300 mille. واش راه باقي لنا فيه؟ ال grenat وال mauve. نعصونا les couleurs. واش مزال شنو نزيدو؟ essentiel وريناكم برك شوية سلعه. السلعة راهي كاينه، راه متوفره، راه كاينه فايته 70 موديل. المحل هذا راه فيه فايته 70 موديل. مرحبا بالجميع. l'essentiel الجديد راهو كاين ان شاء الله باذن الله. اتهلاونا في روحتكم. السلام عليكم. شحال توصيل للعاصمه؟ توصيل للعاصمه 35 في 35. البيرو تاع شركة التوصيل راه جاي في شراقه وجاي في بير خادم، برج الكيفان، دراريا و واسمو الاخرين، l'essentiel الغايه. l'essentiel راهم كاين واحد 7 بيروات فتحوا في العاصمه: شراقه، برج الكيفان، بير خادم، دراريا. والتوصيل للمنزل 75,000. ما نقدرش انا نشفى كامل على البيروات. l'essentiel نعطوكم غير. مرحبا بالجميع. بارطاجونا ال live الله يعيشكم فضلا وليس امر لتعم الفائدة. Bon، كاين الزبائن اللي دوموندونا موديل اسمها في لون موحد، رانا خدمناه. انصاف في لون موحد، رانا خدمنا لكم انصاف بلون موحد. الشال تاعو عريض ما شاء الله، خرج يعني قمة الله يبارك. زدنا له مع deuxième couleur هكذا باش يبان. هذا هو. وعندنا هذا ثاني. اللي يحبوا la liquette طويلة كاين هذا الموديل ثاني ما شاء الله عليه. كاين اللي يحبوا la cape تكون طويلة، هذو راهم في زوج la cape تاعهم طويلة، في زوج la cape تاعهم طويلة طويلة ما شاء الله عليه. كل موديل راه فيه les couleurs، كل موديل فيه les couleurs. ايوا وكاين هذا الموديل الرائع هذا ثاني ما شاء الله عليه، كاين فيه لون موحد وكاين في ال deux couleurs. هذا كاين فيه لون موحد وكاين في ال deux couleurs، لون موحد وفي ال deux couleurs. مرحبا بالجميع. l'essentiel اي واحد حاب يشغلنا للحانوت، السلعة راهي متوفرة، راكم تشوفوا بعينيكم السلعة كيما راكم تشوفوا. كاين هذا الموديل تاع 200 mille، كاش واحد راه يبيع في الجلباب دوك 200 mille من نهار الوزير ما كاش. هذا راهو 200 mille، 200,000 بال cagoule تاعو، 200 mille، 2000 دينار جزائري. القماش تاعو la crêpe هايل رائع جدا. هاوليك السعر 2000 دينار جزائري. محبي ال cagoule، les couleurs راه فيه الله يبارك، les couleurs راهم كاينين. 2000 دينار جزائري، 200,000، زوج ب400، زوج ب400,000. l'essentiel الجديد ان شاء الله باذن الله راهو كاين ان شاء الله في الايام القادمة. سيو ان شاء الله باذن الله كل خطره نحط لكم موديل جديد. موديل حسنه لونين، كاين تاع 350 وكاين تاع 300. ال moucheté 300 mille وال simple 350. السعر راه كل موديل والسعر تاعو برك. ديري لنا capture على الموديل اللي عجبك ونقولوا لك على السعر. السلام عليكم ورحمة الله، تهلاونا في رواحتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.